خلي بالك يا جدع، مصر قامت، قدرت تقاوم الوجع وجراحها داوت. رسمت طريق المجد، رسمت طريق المجد وبصوت عالي قالت: أمن مصر خط أحمر وفي أي ظلم لن نشارك. كلمة وقالها ابن البلد، كلمة وقالها ابن البلد أجدع جدع، وقت ما كان الكل بيقول مصر باعت، مصر خانت. بصفتي مواطن مصري فأنا بطالب فخامة الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي بتولي فترة رئاسية رابعة. وطبعا أنا عارف إن الإجراء ده علشان يتم فهو محتاج قبليه تعديل على الدستور، فبناء عليه أنا كمواطن مصري بطالب بالتعديل على الدستور في الفترة الحالية كإجراء استثنائي يحق للسيد الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي دون غيره. أنا بعتقد إن أنا يمكن من أول الناس اللي اتكلمت في الموضوع ده أو اللي فتحت الموضوع ده، مع إن أنا عارف إن في كتير في الفترة الحالية عندهم نفس المطلب وعندهم نفس الشعور ده، ولكن كل اللي عنده نية أو عنده يعني متوافق مع هذا الإجراء يبدأ إن هو ممكن يعلن عنه في مواقع التواصل الاجتماعي، علشان نقدر إن إحنا كظهير شعبي أو كشعبية إن إحنا نطالب فخامة الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي بإنه يتولى حكم البلاد في الفترة اللي جاية في فترة رابعة. وإحنا عارفين إن الفترة الحالية تقريبا كده هي آخر فترة في حكم سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي. السبب في الكلام ده ان احنا في فترة تعتبر فترة فارقة وفترة استثنائية، مش في تاريخ مصر بس ولا في تاريخ الوطن العربي ولا حتى في تاريخ الشرق الاوسط كله. احنا في فترة استثنائية في تاريخ العالم، في فترة فارقة في تاريخ العالم. فلذلك الدول دلوقتي محتاجة للاستقرار ومحتاجة للي يقدر يعدي بيها لبر الامان. احنا تابعنا الفترة اللي فاتت كل اللي تعرض ليه فخامة الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي، تعرض له من ضغوط ومن مزايدات ومن ادعاءات ومن يعني كلام كتير كان بيتقال، ولكن سيادته كان في حاطط أهداف بيشتغل عليها، وكلنا مع بعض شفنا الأهداف والنتائج اللي بتتحقق في الفترة الحالية. وإن مصر إزاي قدرت إن هي تخرج الأول من الأزمة بتاعتها وتبدأ تبقى على المسار الصحيح وتبدأ في التطور وتبدأ في النمو والازدهار. ولذلك احنا بنطالب من حقنا كمواطنين وكشعب مصري ان احنا نطالب بمطلب زي ده، وده مش تكريم لسيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي، ده تكريم للشعب المصري. يعني احنا مش بنطالب بإجراء زي كده كتكريم انه يا ريت هو بس يقبل، لانه يبقى تكريم لنا احنا، لان ارجع بالذاكرة لورا شوف كام من المصريين وكم من الناس اللي تعرضت للرئيس في الفترة اللي فاتت بانتقادات وي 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 وحاليا دلوقتي ناس كتير من الناس دي بتقول احنا كنا مخطئين واحنا فعلا شفنا الحقيقة واضحة قدامنا دلوقتي، والناس كانت بتتسرع. انا عن نفسي من الناس اللي في فترة من الفترات احيانا كنت ببقى عندي انتقادات على اداء الحكومة، على المسار اللي ماشية فيه البلد، على سواء المسار الاقتصادي والكلام من ده كله. ولكن مع الوقت أنا شايف إن في 3 أشخاص في مصر. أول واحد فخامة رئيس الجمهورية السيد عبد الفتاح السيسي، رقم 2 معالي الدكتور رئيس الوزراء مصطفى مدبولي، رقم 3 معالي الوزير كامل الوزير. ال3 دول هم أكتر ناس تعرضت لانتقادات، لأن كانت الناس دي اللي طلع على كتافهم البلد حقيقي. الناس دي كانت طبعا لو رجعنا بالذاكرة لورا في ناس كتير هنتكلم عليها، بس المجال ما يتسعش إن نذكر كل واحد باسمه. أنا كمان يعني ممكن أذكر سيادة المشير الراحل الله يرحمه المشير طنطاوي، من الناس اللي كان في فترة معينة كان في فترة فارقة في حياة مصر وحياة المصريين كلها، وكان له قرارات وله تواجد في وقت كان
وقت مصر كانت في أخطر مراحلها. لو أرجع بالذاكرة لورا، الدكتور إبراهيم محلب رئيس الوزراء الأسبق، وكلنا يعني عارفين الفترة اللي تولاها وإزاي كان بيتعب من أجل البلد. فحاليا برضو أكتر ناس بتتعب وأكتر ناس تحملت النقد وتحملت ما لا يتحمله بشر سيادة الرئيس عبد الفتاح السيسي، معالي الوزير كامل الوزير، معالي رئيس الوزراء مصطفى مدبولي. دول رئيس الوزراء أكتر واحد فاهم البلد دلوقتي وفاهم هي ماشية إزاي وداخل في كل الأنشطة الاقتصادية والسياسية اللي في البلد، فهو أكتر واحد يقدر يدير الدفة بتوجيهات طبعا من فخامة الرئيس عبد الفتاح السيسي. وسيادة الوزير كامل الوزير أكتر واحد بيشتغل في البلد وأكتر واحد تعرض لظلم والنقد وأكتر واحد يقدر يدي للبلد في الفترة اللي جاية زي ما ضحى بوقته وبجهده في الفترات اللي فاتت. فلذلك أنا بقترح الاقتراح ده وبتمنى إن كل إنسان عنده نفس الشعور وعنده نفس الإحساس وعنده نفس الرغبة في إن ده يتم يعبر عن رأيه في مواقع التواصل الاجتماعي. أنا بعبر عن رأيي بحرية جدا، ما حد لا حد قال لي ولا حد وجهني ولا حد كلمني، ولكن أنا متابع مصر من 25 يناير وشفت كل التطورات اللي مرت بيها مصر، وكنت في وقت من الأوقات أنا أساسا من ضمن الناس اللي مش راضية على الأداء وبتطالب بتحسين المعيشة وبتحسين الحياة، وأحيانا كنت زي كل الناس بتذمر من الغلاء. ولكن الحمد لله الأمور دلوقتي اقتصاديا بدأت تبان نتائجها. ده نتيجة الجهد والشغل الجبار اللي اتعمل في الفترة اللي فاتت، وإن بقى في المرحلة اللي جاية العملية مش عملية لا غلاء أسعار ولا أسعار، ده العملية بقت عملية أمن قومي وأمن دول. وفي الظروف اللي زي دي مش أي حد يصلح في الأماكن القيادية في الدول. فإحنا مطمنين جدا، أنا كمواطن مصري كشخص مصري أنا مطمن جدا في وجود ناس زي الرئيس السيسي، زي الدكتور مصطفى مدبولي، زي معالي الوزير كامل الوزير. أنا مطمن جدا وعندي ثقة في الناس دي، متابع الأداء ومتابع كل اللي بيحصل في البلد من فترة كبيرة. وبقول رغم إن أنا كنت بنتقد أحيانا، ولكن أنا خلصت للنتيجة إن أي تغيير ما نعرفش هيودينا لفين في المرحلة اللي جاية. مرحلة فارقة، مرحلة استثنائية في تاريخ العالم كله، عايزة ناس صح في المكان الصح. وأنا عبرت عن رأيي وما فيهاش مشكلة خالص، ده مجرد رأي وإن شاء الله ربنا يعمل اللي فيه الخير لمصر، ونتمنى الخير طبعا لمصر. وأنا فرحان جدا وسعيد باللي تم في مصر من افتتاح المتحف للي قبليه لما مؤتمر السلام اتعمل في شرم الشيخ، وزيارة فخامة الرئيس للاتحاد الأوروبي، وشفنا استقبال قادة الاتحاد الأوروبي له في مفوضية الاتحاد الأوروبي. كل الحاجات دي حطت مصر في مكانتها الصحيحة. مصر رجعت بقوة الحمد لله، وبنتمنى لها مزيد من التطور والازدهار في الفترة اللي جاية في وجود هؤلاء الرجال اللي أنا ذكرتهم. وأنا بشكر سيادة الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي حقيقي من قلبي، ومقدر كل جهوده. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله.